السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. وحشتوني جدا، بقالنا كتير ما صورناش، بقالنا كتير ما نزلناش حاجة، انا عارف. بس انا جاي لك بكل الجديد النهاردة، وهنتكلم في حاجات كتير قوي، محلي وعالمي وكل حاجة تتخيلها. هتكلم معاك، نتكلم كده في الموجود على الساعة دلوقتي او اللي لسه حاصل من شوية. اسبانيا قضت على فرنسا في الملعب. دالاس فعلا فرنسا ما جاتش يا جماعه، انا ما شفتش فرنسا النهارده. فعلا اسبانيا نزلت. هو تعالى يا معلم، انت خطورتك في مين؟ خطورتك بتتمثل في اتنين، اوليسيه ومبابي. الاتنين لما بيقعدوا يفرهدوا ويتحركوا، تعالى كوكوريلا مسك له اوليسيه ده، نيمولي ننا معاك. مبابي كوبارسي خده في حضنك، شكرا. فرنسا ما جاتش. مبابي ما كانش عارف يستلم كوره. مبابي يا عيني عارف يضرب. اعمل ايه؟ اروح فين؟ بقى يروح غير في مكان، ديمبلي يحاول يغير مكان، مش عارف. اللي يفكر من الاتنين دول يتحرك، رودري ياخده في حضنه، شكرا. ما فيش يوم ما هتعدي وها عندهم حارس مرمى واقف لك، شكرا. ما فيش يا جماعه. فعلا اسبانيا عملت ماتش. انا ما كنت يعني، انا بصراحه عادي يعني، انا كنت شايف فرنسا من اول البطوله حلوه. اسبانيا ما كانتش بادئه حلو. بس اسبانيا ينطبق عليها الفريق البطل، اللي هو في البطولات المجمعه انا مش لازم ابدا جامد، لا انا ممكن ابقى في البطوله مش احسن حاجه في الاول، ومع التدرج بتاع البطوله امسك فورمه وابقى اقوى. ده اللي حصل. معلش، اسبانيا النهارده مطلعه فرنسا وبلجيكا والبرتغال. طب انت عايز ايه تاني اكتر من كده عشان تقول ان فعلا المنتخب ده قوي، والمنتخب ده يستحق يبقى في النهائي، المنتخب ده يستحق ان هو ياخد البطولة اصلا؟ يعني اصلا كده ما تستغربش لو لقيت اسبانيا هي بطل كاس العالم السنة دي. لعبت ماتش حلو جدا، عرفت ازاي تستغل نقط الضعف بتاعت فرنسا. الدفاع طبعا، صليبه الاصابه اثرت جامد جدا. ومن قبل صليبه كان نفس الوان تو ده بيتعمل ما بين يمين يامال واولمو، ما بين بيدرو بول واولمو في الجول. لا يا جماعه، اسبانيا فعلا، عارف انت زي المانيا زمان مكن. هم باص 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 هنوصل. انا متاكد ان انا هوصل. ويمين يامال هو مش في الفورمه، بس ادك حته مع طرف المعلقه النهارده. لبس البلنتي لوكاس دين، ما تقوليش مش بلن. يعني ما تقوليش ان اصل ده لمسها بايده يا باشا، ايده في جنبه اصلا. راح لها، ايوه ما هو لازم يروح لها. هو لو شاء قطع ايده هيروح بجنبه، مش ما فيهاش حاجه. هو المعلم التاني بص، يعني الكرة دي اللي هيتكلم عليها يشوف ماتش الاهلي والزمالك بتاع الدور الاول، البيلن بتاع حسين الشحات وبزيرة، نفس البيلن. فلا يا جماعه تتحسب عادي جدا، انا شايفها بيلن عادي جدا. مستني النهائي ما بين اسبانيا ومين الطرف التاني. توقعي ان اللي هيلعب الماتش بتاع انجلترا والارجنتين ده هيكون ماتش مش سهل، بس انجلترا تقدر تكسب. مع العلم ان انجلترا فريق كمنظومه ممكن عنده مشاكل كتير، بس توخيل مدرب قوي جدا يقدر يكسب فرقته. انما الارجنتين ما عندهاش فرقه. الارجنتين كفرقه هلهوله. طلع ميسي على جنب، ما عندناش. طلع ميسي على جنب، ما عندناش. فمش هتلاقي. فاتوقع توخيل هيعرف يسيطر على الماتش ده، واتوقع ان منتخب الانجلترا هو اللي هيوصل للنهائي. ونشوف نهائي ما بين اسبانيا وانجلترا، اتنين مدربين حلوين قوي، ماتش تكتيكي هيبقى على اعلى مستوى يوم الاحد ان شاء الله. خلصنا الجزء بتاع كاس العالم، نرجع بقى للمحليات والعشوائيات بتاعتنا دي اللي بتمزجني. السلام. خش عليا بقى في العشوائيات. الخناقه الاولانيه، احنا نمشي تريزيجيه ولا ما نمشيهوش؟ طب تعال نشوف اللي بيقولوا نمشيه. يعني نمشيه ليه؟ وبيقولوا اللي يخليه نخليه ليه. اللي عايزه يمشي بيقول لك عشان خاطر استقرار الفرقه، عشان خاطر هو بيضغط الفرقه، عشان هو شايف نفسه القائد وبيضطر بيجبرني على حاجات مش صح، وان لازم يبقى اساسي ولازم يلعب ضربات جزاء حاجات كلها تريزيجيه عملها فعلا. التاني اللي بيقول لك ان لازم تريزيجيه ما يمشيش ويفضل موجود، عشان خاطر ده هداف الدوري، هداف الاهلي في افريقيا، اللاعب اللي جاب لك اللي كان ماسك فورمه احسن لعيب في الاهلي الموسم اللي فات. رايي لازم يمشي. لازم يمشي. مشاكله اكتر من نفعه. مشاكله، اول مشكله رئيسيه تريزيجيه عملها لك في الفرقه، هو المرتب بتاعه الكبير. ما تقوليش برضو من ضمن الناس اللي بتقول لك هيفضل ان هو رجع من اوروبا، لا هو رجع عشان خاطر فلوس. هو قلنا له تعالى هنديك الفلوس اللي بتاخدها بره، تعالى بس، قال لك خلاص مش انا جاي.
بس هو ده اللي رجع تريزيجيه، انما تريزيجيه مش راجع عشان انا ابن النادي ولا اي حاجه، لا هو مثل علينا، او هو تخيل له ان هو هنعمل ان انت ابن، ان انا ابن النادي وانا اللي لازم اكسب. يعني كل النيه الخير لتريزيجيه، انا ما عنديش اي مشكله في ده. انا شايف ان تريزيجيه فعلا كانت دي نيته، ودي حملته كتير، ويمكن دي من ضمن الاسباب اللي بيقول لك انا ما بقتش قادر استحمل. في ضغوطات كتير، فعلا في ضغوطات كتير على تريزيجيه، فتريزيجيه قال لك شكرا. فانا طبعا مع ان تريزيجيه يخرج، مع ان سقف الرواتب يقل كتير جدا، يرجع زي ما كنا، وهنشوف الاهلي زي ما كان. الاهلي بقى عنده مشكله الفتره الاخيره، الاهلي بقى رايح في فكره ان انا اللي يجي لي عرض كويس ابيعه، وده للاسف بقى السوق كله، يعني السوق كله بقى كده. انت عندك لعيب حلو، هيجي وقت اللعيب ده عايز يتباع، هو عايز يمشي، وانت جالك عرض، هتضطر مجبور انك تمشيه. ليه؟ لان انت حتى هتخليه هيجي جاي في الاخر ماشي فري، مش هتقبل بكده. هيبقى زي زيزو بالظبط لما جالنا من الزمالك. هتيجي حته الضغوطات بس يا جماعه. مروان عطيه في تصريح طبعا بتاع احنا بنبقى مضغوطين وعندنا مش عارف ايه وبنقعد بره والكلام ده كله. بص هي ضغوطات مش دي، دي مش ضغوطات. وان كنت الوم على لعيبه الكوره، لعيبه الكوره تتكلم في الكوره، يعني لعيبه الكوره خليك في الكوره، ما تتكلمش في حاجه تانية. هتطلع بره الكوره زي كده، يعني احنا بنتكلم ايه دلوقتي؟ كوره. ما اجيش اكلمك في حاجه تانية ما بفهمش، ما اكلمكش في طب، ما اكلمكش في هندسه، ما انا مش هفهم. ما اقولكش العماره دي مبنيه غلط، لان انا مش بتاع ده، انا ما بفهمش ده. لكن أنا بفهم في حاجه معينه، بفهم في شغلي، بفهم في كوره بس. ما اتكلمش في حاجه تانية اكتر من كده، يبقى انا بفتي وبقول كلام مش مظبوط ومش صح. هنيجي اخر حاجه، واكتر حاجه بقى فيها كلام دلوقتي، او اخر حاجتين فيهم كلام. الاهلي في افريقيا مشاركه، هاني كابتن هاني ابو ريده طلع البيان، والكابتن هاني ابو ريده مش هيطلع البيان الا لما يبقى متاكد ان الاهلي هيشارك او في زياده. هل انا هسال السؤال بقى، هل الاهلي المستفيد الوحيد من القرار ده؟ لا. هتقول لي اصل في فرقه تانية، ما هو المغرب فوزي لقجع هيوافق عشان خاطر الرجاء. لا، الكاف نفسه هو المستفيد. متسبي اول واحد مستفيد، واول واحد عايز يعمل الحوار ده عشان خاطر الاعلانات والدعايه. نفس الفكره اللي في الفيفا دلوقتي، نفس الفكره اللي في كاس العالم المشبوه اللي احنا بنلعبه. الموضوع بقى بيزنس بحت، فانا بدور على ايه اللي هيجيب لي اعلانات، ايه اللي هيجيب لي رعايه. اسم الاهلي كبير غصب عن اي حد، اسم الاهلي بيجيب دعايه واعلانات غصب عن اي حد، فطبيعي جدا هتلاقي الاتحاد الكاف ومتسبي بيدور ازاي يدخل الاهلي البطوله. طيب لما يعمل لك اول وثاني وثالث، هل الكره المصريه ككل مش مستفيده؟ لا مستفيد. ما هو انت ايا كان مين هيبقى الثالث، اهلي زمالك بيراميدز مصر اسماعيلي سيراميك، ايا كان اللي هيجي بعد كده ثالث هيبقى عنده فرصه انه يلعب افريقيا. كبرت الفرق بتاعتك في افريقيا، كبرت مداخيل الفرق دي، فهيجي لها دولارات، هيجي لها فلوس، هتاخد خبره. فالكره المصريه كلها مستفيده. ما تجيش تقول لي اصل احنا الاهلي عشان ما بيزعلش. لا يا عم، الاهلي الاهلي عادي، الاهلي كده كده اصل صرف كتير، صرف كتير معاك. هل الاهلي ما دخلش الفلوس دي؟ دخل الفلوس دي في الرعايه الجديده، دخل الفلوس دي في بيعه تريزيجيه. على فكره هو الاهلي ما خدش فلوس في تريزيجيه. قصه تريزيجيه او فلوس تريزيجيه اتدفعت ازاي؟ تريزيجيه دفع جزء او مش دفع جزء. هو تريزيجيه كان ليه مستحقات عند النادي الاهلي اتنازل عنها، زائد جزء دفعه من ماله الخاص عشان خاطر هو ليه قصه مع النادي اللي في السعوديه ده، مش هتخليه يعرف يدفع فلوس، قصه كده طويله ملهاش لازمه. المهم ان انت عندك تريزيجيه دفع جزء. طيب بره بقى الجزء ده، تعالى بقى نشوف الاهلي. هل الاهلي اصلا بيدور على مداخيل بطرق مختلفه؟ بيدور على طرق مختلفه. ابسط حاجه كده ان هو في كاس السوبر، مين اللي بيشارك في كاس السوبر المصري؟ بطل الدوري وبطل الكاس وبطل الرابطه. الاهلي ولا واحد من دول. فالاهلي كان هيشارك الفريق الرابع بالكارت الذهبي، الكارت الذهبي اللي معمول بقاله كام سنه. الاهلي قال لك دلوقتي التفكير ان انا مش مشاركش اصلا في البطوله دي، واشوف بطوله وديه في اي دوله في الخليج او بره، واخد فلوس واخد دولارات اكتر، فاقدر اعوض الفلوس. ده تفكير الاهلي دلوقتي. وبالتالي الشركه الراعيه او الشركه المنظمه بتاعه السوبر عندها مشكله. فتخيل الشركه اللي بترعى كاس السوبر الافريقي عندها مشكله، ما بالك بقى بالكاف ولا الرعاه بتوع الكاف؟ اكيد عندهم نفس المشكله، واكيد بيدوروا ازاي يخلوا الاهلي موجود، او الفرق الكبيره اللي بتجيب اعلانات وسبونسرد كتير يدخلوها البطوله. فده تفكير طبيعي جدا.
انا شخصيا كاهلاوي ما اتمناش الاهلي يبقى عليه ضغوطات. ليه؟ لان الاهلي عنده مشاكل كتير محتاج يحلها. ما تتخيلش بخروج تريزيجيه او بان انت تجيب صفقه او خد بالك، ما بتكلمش في الصفقات لان انا بتكلم كوره. انا بكلمك كوره. ما تتخيلش ان الاهلي هتشوف الاداء اللي انت متخيله بعد خروج تريزيجيه او ان الصفقات اتحلت. لا، ده انت عندك مشاكل تانية. الاهلي عنده متوسط الاعمار عالي جدا. تقريبا اصغر اتنين لعيبه في الاهلي هم امام عاشور وشوبير. عندك مشكله في الباك اليمين، عندك مشكله في الباك الشمال، عندك مشكله خط الدفاع كله مضروب، عندك مشكله فيه، عندك مشكله في حراسه المرمى ان انت عندك شوبير والشناوي، واحد هيقعد واحد هيمشي. فعادي. فانت عندك الفرقه نفسها مش مستقره. فانا ما اتمناش ان انا اخش في منافسات كتير الموسم ده واهدى واخد استراحه محارب بجد واهدى كده وعارف انت واستكن كده اللي هو اشوف الدنيا ماشيه ازاي، عشان بعد كده اعرف اطلع المواسم اللي جايه واعمل اداء كويس جدا وابني بقى الموسم ده واشوف دنيتي ايه. نفس الكلام ده على فكره ينطبق على منتخب مصر. منتخب مصر طبيعي انه لازم يستغل اللي احنا عملناه. انا ضد بصراحه الهيصه وان احنا الحفلات خلاص هي الاتوبيس المكشوف والناس اللي كانت موجوده وشكرا. خلاص الموضوع مش مستاهل اكتر من كده. ليه؟ لان الموضوع بسيط. احنا وصلنا دور 16 انجاز. دور 16 انجاز لان انت ما كنتش بتعدي اصلا دور المجموعات. يا رب ما الاقيش فالحوص يقول لي ما دور المجموعات كان دور 32 عديت ال 32. انا بقيت في الدور ال 16. فبالنسبه لي ده انجاز ابني عليه. ابني على الانجاز ده اللي هو ايه؟ ان انا اشوف بقى دلوقتي بقى عندي باك كويس محمد هاني. هل هيكمل معايا في كاس العالم؟ اكيد لا. فابدا دلوقتي اطلع له ناشئ يتعلم منه ويكمل معاه ويبدا يستلم منه الرايه في كاس افريقيا 2028. بمناسبه كاس افريقيا 2028 او افريقيا عامه، امبارح كان في نقاش في التلفزيون كده، هو احنا نروح 2027 ومطلوب مننا البطوله؟ طبعا. انت طبيعي انك تروح 2027 وتجيب البطوله. طب ما خدناهاش، حسام حسن يكمل ولا يمشي؟ حسب اداء، حسب هو عمل ايه. طب ما هو احنا في افريقيا اللي فاتت كنا متضايقين من اداء كابتن حسام حسن واتبسطنا في ماتش كوتوفوار بس بعد كده اتضايقنا فكنا بنقول نمشي. دلوقتي اداؤه في كاس العالم ما وصلش دور الثمانيه بس في كاس العالم عجبنا. ما منزلش ماتش راجع لورا، نزل الماتشات كلها كويس. اللهم الا ماتش ايران ممكن يكون جل منه شويه بعد من ماتش استراليا، انما بقيه الماتشات كان بيلعب حلو جدا. انت ماتش الارجنتين بتلعب كويس جدا ند لدرجه ان ميسي ما صدق يكسبك. يعني دي جمله انا اصلا منطقي وعقلي ومش مقتنع بيه، بس ميسي ما صدق فعلا يكسب منتخب مصر من الرجوله اللي احنا شفناها في الملعب من الماتش اللي احنا شفناه. فطبيعي ده حسب اداء المنتخب هيبقى عامل ازاي. ما اقدرش اقول لا يكسب يكمل يا ما كسبش يمشي، لا. تخيل ان انت تتعرض لسيناريو قاسي، لعيب يتصاب، لعيب يطرد، ضربه جزاء، تخسر 1-0. ما هو سيناريوهات الكوره كتير. تخيل تتعرض لسيناريو وحش، فما تجيش تقول امشي حسام حسن، او مثلا السيناريو ده تتعرض له في دور الثمانيه ودور نص النهائي اصل ما خدش افريقيا. لا، حسب الاداء وحسب النتيجه وحسب التطور. هل هو ماشي على الخطه ولا لا؟ لازم بقى ايه، نعمل خطه كده، نبقى عندنا منتخب تاني بجد، نجيب مدرب ليه علاقه كويسه بكابتن حسام حسن، الاثنين يتفقوا مع بعض. معلش خد لي ده خليه عندك وجربه لي واديله ماتشات دوليه، خليه عشان انا عامل حسابي عليه. الطبيعي لا، ده لازم يتعمل. اللي احنا كنا فيه الفتره اللي فاتت ده عبث. حلمي طولان مع 3 في الجهاز الفني بتاعه يقول لك انا مش عايز محلل اداء، مش عايز يعني ايه مش عايز محلل اداء؟ يعني ده كلام يعني مش هتكلم فيه. فلازم يبقى في اتفاق ما بين المنتخب الاول والمنتخب الثاني. المنتخب الثاني ده يخش بطولات مفيش مشكله، عشان خاطر يبقى عندك قاعده كبيره جدا. تقعد مع مدرب الناشئين وتقعد مع مدرب الشباب وتقعد مع كل القطاعات عشان تشوف تعمل زي كده بالظبط بروفايل للمركز. عندي حراسة المرمى فيها شوبير، فيها الشناوي، المهدي، محمد علاء، تجيب بقى كل الحراس مين بالترتيب. باك يمين عندي محمد هاني، المركز تاني مركز تالت، الباك شمال كذا، المدافعين كذا. تجيب ده وتبدا بقى تشوف الداتا بتاعه اللعيبه المتجنسين او اللعيبه المصريه المهاجرين، تجيبهم وتشوف الدنيا، تعمل بروفايل كامل للمنتخب. فرصتنا جت، فرصتك. احنا مفيش مره منتخب مصر ده وصل لحته الا بالصدفه. يعني حسن شحاته صدفتك ان انت جاي لك اجيال تاريخيه كتير مع بعض فجات لك 6 و8 و10. طيب النهارده جات لك فرصه بمدرب كويس جدا ولعيبه كويسه جدا، جات لك الفرصه استغلوها.
استغلوها، خلينا نوصل لحته حلوه. في النهايه ده حاجات كتيره أوي انا عارف اتكلمت فيها، وده رايي في قصه الاهلي وافريقيا والكلام ده. في النهايه ما تنساش لو عجبتك الحلقه ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب.